المباركة، بل شجعونا ودائما يبادرون إلى هذه الخيرات. وبعد ذلك أيها الإخوة، إن مسؤولي ندوة العلماء ما سمحوا لنا لهذه الرحلة إلا لأهداف سامية ولمقاصد جليلة، ولا بد مراعاة تلك المقاصد والأهداف في هذه الرحلة. هذه ليست رحلة النزهة والترفيه فقط، ليست هذه الرحلة رحلة الترفيه والنزهة فقط، بل هي رحلة علمية دعوية أدبية، وكذلك سنقوم ببعض البرنامج الترفيهية للشباب بإذن الله عز وجل. فأولا قبل كل شيء لا بد أن نخطط ل24 ساعة كيف نقضي في هذه البيئة العلمية العربية، لأن ميزة هذه الرحلة أنها رحلة عربية، فلا نسمح لأحد أن يتكلم أو يتحدث إلا باللغة العربية. حتى الألعاب ستكون إن شاء الله تقرير الألعاب والكلام والمحادثة أثناء الألعاب كلها باللغة العربية، والبرنامج كلها باللغة العربية. وكذلك نلزم الجميع بأن يتحدث ولو كان هو في غرفته مع أصحابه مع زملائه وفي مبيته أو على المائدة، كذلك في كل مكان يتحدث باللغة العربية. الأمر الثاني أيها الإخوة، وهو مهم جدا، كما نحن نذكر دائما أن أمير هذه الرحلة هو فضيلة الشيخ مولانا علاء الدين حفظه الله ورعاه، وسيكون معنا إن شاء الله كذلك بعض أساتذة الكبار، وهم فرغوا أوقاتهم لأجلكم ولراحتكم أيها الإخوة. وأيضا هؤلاء المشايخ جزاهم الله خير، يعني تفكروا تركوا جميع أشغالهم لأجل تربية هذا أبنائهم وطلابهم في هذه البيئة المباركة، بيئة باسم الرحلة العلمية والأدبية وكذلك الترفيهية. أيها الإخوة، نحن لسنا كطلاب الجامعات العصرية أو الطلاب للمدارس الأخرى التي تشجع وتدرس الطلاب غير تربية إسلامية وغير تربية أدبية وتربية إيمانية. نحن قبل كل شيء نريد نربي طلابنا على تربية إيمانية، وأن يتحلون بأخلاق المسلم، لأن أخلاق المسلم كما بين النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة، وأنتم قرأتم ودرستم، والآن يأتي دور التطبيق أيضا. لذلك الشيخ فرمان قبل بدء هذه الرحلة وجهكم توجيها بأن تخرجوا من هنا مصليا بركعتين، وأنتم أديتم ركعتين بفضل الله عز وجل. وهذا أيضا لكي يكون ارتباطك بالله سبحانه وتعالى. لا نقوم بأي عمل إلا بالتوجه إلى الله سبحانه وتعالى، وهذا هو المقصد الأساسي. حتى أيها الإخوة، التربية البدنية أو الرياضة البدنية، يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: لو كان الإنسان يقوم بلعب بعض الألعاب التي فيها رياضة للبدن وقوة للبدن فهذا جائز، وإن كانت الألعاب ليست فيها رياضة بدنية فلا يجوز عند كثير من أهل العلم. كما أن بعض الطلاب يلعبون أو بعض الناس يلعبون الشطرنج ولودو وغير ذلك من الألعاب، لا يسمحون العلماء لمثل هذه الألعاب. والذي يسمح فيه لمثل هذه الألعاب مثل الذي فيه رياضة بدنية وفيه فائدة للجسم، هذا ما سمحوا له المشايخ، بس بشروط. ليست هذه كذلك عامة العب كما تشاء، نعم العب نحن في الملعب، لا، نحن في الملعب بالالتزام بالسنة فيكون الساتر العورة، لا، وكذلك نكون لابسين ملابس إسلامية لا تكون يظهر من مظاهرنا أو من هيئتنا أننا ما أدري من أي مكان جاءوا هؤلاء الطلاب، لا، بل نحن من ندوة العلماء. وكذلك
أيها الإخوة نلتزم بالآداب الإسلامية ونحافظ على الصلوات كذلك في المسجد مع جميع الأشغال. لابد أن تكونوا محافظين على الصلاة. وكذلك أيها الإخوة من أهم الأشياء أيضا لا تنسى بأننا لنا أمير، لسنا همجيين ولسنا من الشاردين والطاردين، لا، بل لنا أمير. إذا في أي أمر من الأمور نستأذن منهم. كذلك أظهروا، لأن سنذهب في فرع ندوة العلماء، كونوا أسوة لهم. أنتم الآن في ندوة العلماء ولستم أنتم أتيتم من أحد فروع ندوة العلماء، فهؤلاء صغاركم الذين نذهب إليهم هم أصاغرنا، طلاب صغار وفي مرحلة دون مرحلتكم العلمية، فكيف تكون أسوة لهم بخلقك النبيل وكذلك بمظهرك وبهيئتك، وكذلك أن تكون أيها الإخوة مؤدب مع الجميع. حتى لو طلاب من هنا لو حصل شيء مشاجرة أو شيء بلغ المسؤول، والشيخ فرمان كذلك من المسؤولين، وبعض المدرسين الذين سيكونون معكم خلال 24 ساعة هم مسؤولين، بلغوهم إذا في شيء حصل. أول شيء لا يحصل لمثل هذه الأشياء، لأنه بعيد عن أخلاق المؤمن والمسلم. الأمر كذلك أيها الإخوة يعني نكون متحابين فيما بيننا، ولو كنا متفرقين في الفرق، مثلا هذه فرقة للأسئلة فرقة ثانية وتلك فرقة ثانية، وكذلك في الحوار وفي المساجلة الشعرية أو كذلك في الرياضة تكون هناك فرق، ولكن نحن قبل ذلك نكون متحابين فيما بيننا. وكذلك أيها الإخوة من أهم الأشياء، وهذا شيء ضروري جدا، حتى لو تكونوا مثلا في فريق لابد الفريق للتنافس، ولكن نلتزم بالآداب الإسلامية، لا نجرح مشاعر الآخرين ولا نتكلم على الآخرين. هذا لأن الإشكالية التي تحصل بعض المرات هو لما واحد يجرح مشاعر الآخرين، فلا بد أن ننظر في هذا الباب أيضا. وأيضا إن شاء الله سيحدد لكم أوقات البرنامج، لا بد الالتزام بالبرنامج وبأوقات البرنامج كذلك. وغير ذلك الشيء المهم جدا وهو حضور الجميع في وقت البرنامج. لا يكون واحد مثلا يقول والله لي أصدقاء هناك، أنا أجلس في غرفة فلان وفي غرفة فلان، حتى لو ما أنت مشارك في ذاك الوقت في نفس البرنامج، بس لا بد حضورك في وقت البرنامج. لا أحد يغيب، لا أحد يذهب يمينا ولا شمالا، بل لا بد أن يكون موجودا في وقت البرنامج. هذا من الأشياء المهمة جدا يا شباب، التزموا بهذا، لأننا الذي نشعر بعض المرات أن الطلاب لا يلتزمون بالحضور في وقت البرنامج، وهذا خلل كبير جدا جدا. كيف بك أخي الكريم وأنت لا تحضر هنا في البرنامج، ومع أن هذا مهم جدا. وكذلك إذا ما شاء الله رزقكم الله عز وجل الفوز سواء في أي برنامج ونلت الدرجات العالية، فلا تفتخر على الآخرين ولا تتكبر، يعني أنا وأنا، لأن هذا شيء أيضا قد يكون سببا لسقوط الإنسان في الهاوية. نعم، لأنه جاء عنده الكبر، عنده يتكبر أو يتجبر لمثل هذه الأشياء. لا تفتخر، قل بفضل الله وبرحمته نلت هذه المكانة ونلت هذه الدرجة بفضل الله عز وجل. فكذلك أيها الإخوة أنا أنصح الطلاب في الأخير بأن إن تيسر لكم أن اكتبوا ما استفدتم من خلال هذه الرحلة، الفوائد سواء من برنامج الخطابة أو المساجلة الشعرية أو من برنامج طرح الأسئلة أو كذلك من الحوار، وأيضا من دروس التفسير ودروس السنة. ما تستفيدون اكتبوه، لأن الكتابة هو ما شاء الله حفظ للعلم. واكتبوا مذكرات في المذكرة عن تاريخ هذه الرحلة وعن شعوركم ووجدانكم عن هذه الرحلة، اكتبوها وقدموا للمشايخ
فستكون أيضا يعني من ناحية هذا الجانب سيكون خير كبير جدا بأنكم قد اجتنيتم ثمارا طيبا من هذه الرحلة. وما تستفيدون اكتبوه، وإذا كان عند أحد أي مقترحات أو رأي فليقدم عند المسؤول وعند الإخوة، لعلنا إن شاء الله في الرحلات القادمة نحاول أن نطبق ما ستأتي من آرائكم ومن مقترحاتكم بإذن الله عز وجل. أكتفي على هذا القدر، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، وإنه سميع وإنه ولي ذلك والقادر عليه. فأحبة في الله، الأخير عندما ننزل ننزل بالأدب وننزل كالصفوف، كما أن الصحابة رضي الله عنهم لما كانوا يسافرون مع النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يسافرون في جانب الطريق، ما كانوا يمشون في الطريق كله. كذلك لما ننزل بالهدوء والطمانينة، ولا يظهر من أي واحد الإزعاج ورفع الصوت وغير ذلك. حتى إذا أردت أن تنادي أحد ناديه بالإشارة أو بصوت منخفض، لا ترفع أصواتكم، لأن رفع الصوت ليس من شعار المسلمين، وخاصة من أهل العلم والفضل الذين يتعلمون العلوم الشريعة. وأكتفي على هذا القدر، أسأل الله يوفقنا وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.